عليكم. وعليكم السلام. طيب، 5 بيضات، 5 بيضات ب1000. 2، 3، 4، 5. هسه عند احمد كم بيضة اجى اخذ؟ 5. تعال اوقف لنا هنا احمد، اوقف لنا هنا. يلا محمد، تعال انت اشتري بيض، سلم عليه. 3 بيضات. 1، 2، 3. احسن. محمد عبد الله، روح اوقف هنا. محمد عبد الله ايش قد اشترى بيض؟ 3. واحمد؟ 5. زين، هسه اريد اقارن بيناتهم. ايش اريد اسوي؟ اقارن بيناتهم. يلا عبد الله، محمد. احمد ايش قد عنده؟ محمد ايش قد عنده؟ 5. 5. ومحمد عبد الله؟ 3. يا اشارة تختار بيناتهم تحطها؟ شو تحط الشارع؟ السمكة مالتك كل ما تروح تاكل بطاقاته. ها؟ يلا روح خذها على احمد. روح وقف بيناتهم وحط البطاقة. شلون راح نقراها عبودي؟ 5 أصغر، 5 أكبر من 5 أكبر من 3. أحسن. أحمد جد عنده 5 وعبد الله 3. 3. 5 أكبر من 3. صفقوا لهم. شكرا لكم، شكرا لكم، شكرا عبد الله، شكرا محمد، شكرا أحمد، شكرا محمد أحمد صبحي.